أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في قناة الزهري أكاديمية للدروس الجامعية. وفي هذا الفيديو ديال اليوم غنشوفوا أول شابيتر في الثيرموديناميك اللي هي أوتيل ماتيماتيك بور لا thermodynamique. وغنبداو ب grand 1 définition d'une fonction à plusieurs variables. Au niveau ديال الليسي كنا كنشوفوا لي فونكسيون à un seul variable. Par exemple هاد لا فونكسيون هاد لا فونكسيون عندي fonction à une seule variable. Fonction à une seule variable. وكنا كنكتبوها f de x. واضح عندي غير فاريابل واحد هنا هو x. باغ اكزومبل نعطيو واحد المثال، واحد ليكزومبل f de x, exemple, f de x égale ln de 1 plus exponentielle x. Donc, هاد لا فونكسيون هادي عندها فاريابل واحد هو x. في الثيرموديناميك غنوليو نشوفو فونكسيون à plusieurs variables. ناخدو واحد ليكزومبل آخر. عندنا fonction les fonctions à deux variables. كنرمزو ليها ب f de x y. يعني هنا عندي دو فاريابل، عندي x و y. نتوما في الباك كنتو كتقراو غير فاريابل واحد. بالنسبه للمات الفاريابل كان عندكم هو اكس، وفي الفيزيك كنتو كتشوفوا الفاريابل هو تي لو طون. في المات كنا كنخدموا باكس وفي الفيزيك كنا كنخدموا بتي. دونك هاد الفونكسيون هادي ا دو فاريابل. ناخذ عاوتاني واحد ليكزومبل f de x égale ln 1 plus x fois exponentielle x y. هادي فونكسيون ا دو فاريابل، عندي x فاريابل و y حتى هو فاريابل. ندوزو الفونكسيون ا 3 فاريابل، فونكسيون ا 3 فاريابل. ا 3 فاريابل كنوطيوها f de x y z. هادي فونكسيون ا 3 فاريابل. نشوفو واحد ليكزومبل حتى هي ديالها. اكزومبل f de x égale exponentielle x y plus ln ديال 1 plus x z. دونك شحال عندي من الفاريابل؟ عندي 3 فاريابل، عندي الاكس y و z. فونكسيون ا ان فاريابل كيكون عندها ان فاريابل، بزاف ديال لي فاريابل. دونك حنا دابا شفنا لي فونكسيون ا بلوزيور فاريابل. كنا شحال هادي كنشوفو غير الفونكسيون اللي عندها فاريابل وحده، دابا ولينا غنشوفو 2 فاريابل 3 فاريابل. فاهمين الاخوان؟ كنتمنى يكون هادشي مفهوم، تعرفوا لي فونكسيون ا 3 فاريابل قلناهم هما اللي كيكونوا عندهم 3 فاريابل، 3 ديال المتغيرات. هنا راك كتشوف الباك كتشوف غير متغير واحد، دابا غيوليو 2 فاريابل 3 فاريابل. واضح؟ ندوزو لو غران 2. دونك ديفينيسيون دي فونكسيون ا بلوزيور فاريابل هو هذا. ندوزو لو غران 2. dérivée partielle. Dérivée partielle. اجيو معايا في الباك ملي كانت كتكون عندي فونكسيون ا اون سول فاريابل. باغ اكزومبل عندي هاد فونكسيون f de x. هادي فونكسيون ا اون سول فاريابل. واضح؟ ملي كنت كنبغي ندير الديريفي ديال هادي كنت كندير f' de x. الوغ f'
اف بريم دو اكس. كنا في الماتش كنديرو اف بريم دو اكس، وفي الفيزيك كنا كنديرو هي دي دو اف سور دي دو اكس. هاد اف هي لا ديريفي، هاد اف بريم دو اكس هي لا ديريفي ديال اف، و دي اف كتسمى لا ديفيرونسيال. عقلوا على هادشي اللي كنقول، اف بريم هي لا ديريفي ديال اف، و اف و دي اف عفوا هي ديفيرونسيال. يعني الا بغيت انا هاد ديفيرونسيال اش غتساوي؟ باش انا شفت ديريفي بارسيال، دونك ديفيرونسيال دي اف اش غتساوي ليا؟ هي اف بريم دو اكس فوا دي دو اكس. دونك هادي هي الديفيرونسيال دون فونكسيون ا اون سول فاريابل. سهله، هادي دي اف هي الديفيرونسيال دون فونكسيون ا اون سول فاريابل. اجيو معايا دابا الفونكسيون ا دو فاريابل. دونك هادي شفنا فونكسيون ا اون سول فاريابل. نشوفو دابا فونكسيون ديال دو فاريابل كيفاش نحسبو ليها الديفيرونسيال. ناخدو واحد الفونكسيون ا دو فاريابل اللي هي اف دو اكس y. هادي هي الفونكسيون اللي عندي، هادي فونكسيون ا دو فاريابل، هادي فونكسيون ا اون سول فاريابل، وهادي ا دو فاريابل. كيفاش نحسب الديفيرونسيال ديال هاد الفونكسيون هادي؟ شوفوا معايا الديفيرونسيال ديال هاد الفونكسيون كيفاش غنحسب. كندير دي اف، كنتمنى تتبعوا معايا مزيان، واللي ما فهمش شي حاجه يخليها ليا في ميساج ولا في كومونتير وانا غادي نجاوبو ان شاء الله. دي دو اف اشنو كتساوي؟ كناخد هاد اف كندير ليها لا ديريفي بارابور اكس ا y كونستانت. شوفوا معايا، هي دي اف سور دي اكس ا y كونستانت. ملي كندير هاد البارونتيز هنا y سيتادير ان y كونستانت دي اكس. هذاك الشيء اللي درت في المقام اللي هو لو دينوميناتور هو اللي كنكتبو هنايا، بلس دي اف سور دي y ا اكس كونستانت دي y. غندير واحد ليكزيرسيس وغادي تفهموا. هذه فونكسيون ا دو فاريابل. الا بغيت نحسب ديفيرونس فهي دي اف سور دي اكس ا y كونستانت دي اكس بلس دي اف سور دي y ا اكس كونستانت دي y. ودوزو معايا دابا الفونكسيون ا 3 فاريابل. فونكسيون ا 3 فاريابل اللي هي اف دو اكس y زد. كيفاش نحسب الديفيرونس ديال هاد لا فونكسيون؟ حتى هي بحال اللي فوق منها. شنو كنديرو؟ دي اف ايغال دي رون اف سور دي رون اكس ا y زد كونستانت. حيت هنا عندي 3 فاريابل كنحط الاي و زد كونستانت، واضح؟ بلس دي اف سور دي y ا اكس زد كونستانت. هادو كنتعامل معاهم كوم دي كونستانت، بلس دي اف سور دي زد اكس y كونستانت. دونك هادي فونكسيون بليزيور فاريابل ا ديفيرونسيال ديالها، فونكسيون ا دو فاريابل ها ديفيرونسيال ديالها، فونكسيون ا 3 فاريابل ها ديفيرونسيال ديالها. واضح؟ واحد ابليكاسيون باش تفهموا اكثر. ابليكاسيون on considère la fonction suivante. La fonction suivante